ومن بعد طلبت السماح. حرت. قالت لي الصباح، قالت لي دوك ندير le possible تاعي باش نرونجي بيني وبين يماك. عجوزتك مرا مليحة، كنت غالطه فيها، واللي عجبني فيها اكثر اللي طلبت السماح وهي اللي en position de force هكاك وطلبت السماح. انا عرفت باللي صح مرا فحله. على بالك لو كان استسمحت مني كي جاتنا للدار كنت قلت دير هيك بالعاني باش تبلعتك وتروحي معاها، ما هي ما دارتش هكذا، donc بصح نيتها صحيحه. حبيبي صبتيني حيرة ماما، ما تستاهلش نكذب عليها. قلت نقولها الصح، بالك même هي اللي تعاوننا. jamais بالك ديريها. يوم بعد كملي في الكذبة. jusqu'à quand؟ قبل ما يرجع راجلك نديك لصاحبتي gynéco وتفهمنا باللي ال bébé طاح كي صوتيتي من الدروج ولا كي زلقتي وطحتي. وزعما تامن؟ هي مراة وعلى بالها باللي هاد العفايس يصراو بزاف، mais وليدها خالد ما شكيتش، هذاك فايق بزاف. عندي فكرة خير تقدري même تحصليها فيه وتلوم. وشنو هي؟ كي خطفوك ال bébé طاح و gynéco تفسر لنا وتفهمنا باللي صرا لك trouble physiologique et psychanalytique، دوك هو السبه، وهنا انتيا تبروفيتي وتبداي تلومي فيه، وانا متاكدة يقعد حياته كاملة يطلب في السماح. زوج ضربات بحجره. هادي c'est une super idée. تسمى خلاص على بالي واش نقدر نقول، تهنيت. mais دوك الكارتة هادي حرقتيها، نسيح من هنا وجاي. ما عندناش واحد اخرين. كاين الكوارد.